فنجان قهوة بمطعم جديد بأجمل إطلالة بالسالمية، مطعم international لبناني. شو بدك؟ ميزة لبنانية، باستا، بيتزا، ribs، shrimp، شو بدك عمي حاضرين. على مني وعلي، انا كنت ضربت بالخمس، بس قاعدين بمطعم international فلازم شوكة وسكينة وملعقة. هذا الصحن يستاهل يكون best seller عندهم، حيدر لك بصمة. عاملين السلطة الخاصة فيهم وال dressing هن عاملينه كمان. هلا ما شاء الله حجم الصحون عندهم هن شو عائلة، ثلاث اشخاص بياكلوها. buffalo shrimp اللي عامله مهندس مش شيف، بتغط بالصوص. يعني تخيل انت عم تاكل وقاعد برا على البحر. هذا ال appetizer ما في حدا بيجي على المطعم ما بيطلبه، بطاطا مسقسقه بالجبنه والصوصات. بتعرف شو الملفت بالموضوع؟ انه هذا المطعم 600 متر مربع، قد ما مرتب من جوا وال decoration فيه رائع. جيب عائلتك وجيب اصحابك، اتغدوا، ارجلوا وسهروا. مكانهم مجمع البيكاديلي بالسلميه.